Hello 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 hello، welcome back to a new vlog. ومش اي vlog، عايشك vlog بيدينو من الكرهبة زاده. حاسيلو sur un coup de tête، literally un coup de tête، باش نمشيو لكيبيك. Bon، هو مش ياسر coup de tête على خاطر بالحق عندي مدايده نستنى في الحاجات اللي لقيتهم انا، وباش نحكي لكم معناها الفازة كيفاه. En fait ال dressing نتاعي تعرفوه، نوريه كي نروح ان شاء الله. تعرفوا malheureusement فيه les tiroirs هذوكم عندهم توا فوق العام، presque عام، من جوان 2022 sold out everywhere. قعدت ديما نعس في ايكيا، ديما نعس، ديما نعس، ديما نعس. البارح لقيت اللي موجودين خمسة في بوشيرفيل. نعرف اللي فيري ما تخدمش من نهار الجمعه. الو فيري، برس امك هكا القضية كذا كذا. فيري 10 غير درج، literally قبل ما يحل ايكيا بدرج معناها. مشيت تلقى كين كعبه بركه، c'est bon. قلت وحطوا اللي هما باش يعاودوا يهبطوا entre le 30 و le 6 فيفري. قلت يلا برا، مش قلت نستنى le 30 ولا le 6 فيفري، تو ناخوهم. لحظه، allô bonjour. فهمتوا؟ حاسيلو bref، قلت لكم اليوم الصباح قمت باش نمشي نجبد شعري. d'ailleurs شعري مجبود عند اليسيا كالعاده، الله لا يقطع لنا عاده. مشيت باش نجبد يا اخي، قلت خبر ربي خرا نطلع على نعاود نعمل طله معني peut-être قبل le 30 يجيب وندخل لل pack. البارح مش موجودين راهو في ايكيا بتاع كيبيك by the way. Donc مشيت دخلت نلقى les tiroirs موجودين en bonne quantité في كيبيك. في بالي فريال انا في كيبيك ريتها يا اخي طلعت روحت البارح. حاسيلو long story short، كمانديتهم pour ramassage وقلت خليني نمشي اليوم غادي. حكيت انا والمسيو، قال لي vas-y، معناها يعرفني قد عندي نستنى فيهم، نستنى باش نلقاهم معناها. وليت مشيت جبت شعري، صبيت essence، بدلت حوايج، لبست حاجة هكا plus ou moins chill معناها للثنيه باش ما نتعبش. وتوا باش الثنية الكيبيك نخلط normalement. recent search ما 3 ودرجين وانا ال check-in نتاعي ال4. Donc قلت ما خلطت، ما وقفت في الثنية، ما كل شيء، ça va. غدا باش نهزهم 9 متاع الصباح ونشد الثنية لهنا، خاطر كيما قلت لكم عندنا gender reveal. That's it، that's all يا جماعه، هذاك هو وبس. Boy, you know you make me float, float. Boy, you really keep me high. Ooh, I feel like I'm on dope, dope. 'Cause you set me on a regular. Boy, need to tie this rope. Before you drift in, before you drift. خلطنا يا جماعة. قعدت في اوتيل قعدت فيه مع ماما قبل. انا en fait مش كل اوتيل، هما كل it's a room معناها ولا كيفاه. انا I love it، يخرج شوية من ال style نتاع l'hôtel l'ordinaire. نحط لكم اسمه كي نعمل لكم المونتاج. اما شفتوا جو هذا الباب تدخل self check-in kind of room. هذا الفرش هنا، عندكم تاكلوا وعندهم منيو زاده، معناها يجيبوا لكم الميكا، شفتوا معناها à la carte. Comment nous joindre، Wi-Fi، everything is here. وهدايا tea station and this is coffee station. I'm gonna take our coffee غادي. المرة اللي فاتت عطاوني الفوق خير الحق، المرة هذه عطاوني لوطا خير لما حالة على الدروج، خاطر أختكم condition physique صفر. كل هنا كما شفتوا غادي، وهو الفرش. انا توا باش نرقد شوية، نعملو قيلولة، هي عطله عطله. Donc باش نعمل قيلولة صغرونه ومن بعد نخرج. مش باش نعمل room service الحق، باش نخرج ناكل برا، خاطر I'm literally downtown في ال Vieux Montréal، في ال Vieux Québec، so it should be fun. أما for now I'm very very tired. ثنية كانت طويلة يا جماعة، طويلة برشا، تعبت en plus وما وقفتش معناها، فقت بروحي كان كي ظهري يوجع فيا وقفت. وقفت genre 39 minutes، انا هي ساعتين ونص ثنية، ساعتين و30 39 دقيقة. So yeah، توا we gonna go and rest a bit خاطر I'm tired. هيا سيدي، خرجت نمشي ناكل حاجة، اما فارغة مش normal كيبيكا، فارغة فارغة زيادة. عشان نلقى حاجة rapidement، فارغة وباردة. كنت باش نكمندي معناها livraison، تدخل نمشي نتمشى شوية باهي المشي، question de sortir. مادامي وصلت لهني خليني نخرج quoi، espérons juste نلقى حاجة vite fait. Let's go inside. Hello. ترى روحت عملت skin care routine متاعي، baume à lèvres، و باش نرتاح شوية ونرقد. Bon، مش c'est sûr مانيش باش نرقد vu que رقدت تقيلت قيلولة كبيرة طويلة، معناها genre من 4 حتى 5:45، 5:45، حاجة هكاك. اما ça m'a fait énormément du bien الحق نتاع ربي. Bref، شوف شو نقول يا ربي. كليت والله بنين على الاخر الماكله، كليت في بولينا juste à côté لهني من l'hôtel هذا، juste à côté، بنينه على الاخر. البارميجانو ال poulet j'aurais aimé يبدا هكا طيب اكثر شويه، اما c'était trop bon الحق. ال crème brûlée حاجة واو واو واو. عمل لي كوزمو alcohol free. حاسيلو c'était vraiment délicieuse كيما تقول المراة. À deux pas من الدار، à deux pas من l'hôtel. حبيت نصور لكم شوية في الجو الداخل، دخلت سرحت هذاك هو. حاسيلو طب باش نحط l'iPad نتاعي، نحط فيلم، فما الفيلم جديد اسمه You People، يظهر لي حاجة هكا في Netflix، it's number 1 اليوم في كندا، donc قلت نتفرج عليه من ناحية الغدوه. فما café Paris juste en face من l'hôtel كيف كيف، غدوه نحب نمشي نفطر فيه، نفطر فيه فطور الصباح. شوف est-ce que توا بال réservation ولا لا. كها ويلزمني max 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 9:30 نبدا وين IKEA pour ramasser le colis نتاعي، نشد ثنية ونهبط ونرجع نرجع لمونريال. كهو هذيك هو على جينا في اخر حلقه، جينا vraiment باش جيت plutôt جيت باش نهز les tiroirs ونروح، خاطر بالحق راهو تعبوني les tiroirs هذوما، عندي قريب العام توا نلوج عليهم ما فماش، sold out everywhere. وانا برجولية علاش معناها شعليه مصدقه ربي كي جي، وقلت خليني نمشي نجيبهم هكا. مسيو بطبيعته عدو ما يعمل، وانا ما عندي ما نعمل، ما كان عندي حتى programme اليوم. معناها راجلي يخدم نهار كامل، صحابه معاه توا باش بيت بحذا صاحبه، donc زيد معناها برجولية قاعدة هكاك على الاقل ننتج نعمل حاجة هكا. Ça m'a fait du bien الحق، me time، tête reposée. حبيت نتمشى اكثر شوية في البلاد ما نجمتش، ماشي c'est pas grave، خاطر الطقس ياسر ياسر بارد، ما عندكم حتى فكرة قداش هو بارد. و vu que ال ramassage نتاعي بين 9 و10، donc je suis obligée نمشي في ال fenêtre هذيك وما نجمش نخرج نتمشى. باش نحاول نقوم بكري شوية اللي هي مع 7:30 8، نمشي ل Café de Paris ومن بعد نقصد ربي ونروح المونريال. C'était un week-end quand même الحمد لله محليه. نهار الجمعة خرجت مع البنات، خسارة ما وريتكمش partie هذيك. خرجنا مع نهار الجمعه، خرجنا شو عملت نهار الجمعه؟ ليلي حتى نهار الجمعة me time البنات. En fait نهار الخميس خرجنا تفرجنا في فيلم، الفيلم نبيل الجميل اخصائي تجميل، هكا الفيلم pépite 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 بالحق، مشيو تفرجوا فيه، vous allez adorer. من غدوه شو عملت؟ اي من غدوه حتى شي خدمت، اي بالحق خدمت و me time، c'était un me time كيف كيف. Vendredi عشية لميت الدار، مسحتها، ريكلتها، وعملت me time. واليوم هاكم تشوفوا، شفت عينكم، جبت شعري. ديما النهار الاولاني نتاع القصه، يبدا القصة تبدا ما تحبش تركح لي، حاسيلو حتى تزيت شويه، surtout انا غاسله شعري بعد ورا بعضهم بنهارين. يلا نمشي نرتاح شوية خاطر اختكم تعبت، ما نعرفش منيش ما تعبت، نحس في روحي تعبه. شوف، انا قمت شربت قهوتي و en fait l'omelette. البارح في بالي باش نمشي ل Café de Paris، يا اخي طلع يحل كان ل 11، donc c'est pas vraiment un café. Donc الاخر اللي باش نمشي، how can I do it؟ how؟ Bref، شفتو كيفاش كي صبحت هكا زيتت شوية بركة، القصة هكا شدت بلاصتها. شفتو كيفاه؟ فما السينما قلقتني البارح، تعبتني. Bref، قمت باش نمشي نفطر توا ومن بعد نشد الثنية. توا نبدل حوايجي، نعمل skin care متاعي ونمشي لومليت. يا سيدي، فطرت، صحة وبالشفا ليا، وتوا باش نمشيو. قلت مازال عندي شوية وقت، هو يحل 10، صحيح انا بين 9 و10، mais I'm aiming more نخرج من كيبيك 10. معناها اخر حاجة باش نهزها هي les tiroirs نتاع ايكيا. قلت entre-temps، vu que وصلت لهنا، ما عملتش دور على ساقيه في البلاد، خاطر c'est incroyable قداش بارد كيبيك. لكن انا j'adore، franchement نحبها كبلاد، it soothes my spirit وياسر calme. Donc قلت خليني نمشي les chutes. خير ما مشيت les chutes je pense في 2000 2020 2021، عندها لي voire 2020 2020 je pense. لي شبيكم البريد، 2019 2019 اخر مرة انا مشيت les chutes de Montmorency je pense. مسلش توا معناها مجمدين، لما قلت عندي الوقت. نتفكر مرة ولديت انا والمسيو وقتها جينا للكيبيك، جينا البلاصة معناها genre ناخذوا لها ال pont باش نمشيو لها، elle était juste magnifique زادا كيف كيف. Donc c'est ça، فطرت في l'omelette، ياسر محليها، بنينه، cute، معناها it's a cute spot. I was able هكا to talk to my head شوية. انا j'adore le me time راه، والله اقسم بالله j'adore et j'adore charging myself، like I'm recharging. توا نرجع لصحابي، نرجع لراجلي، نرجع لخدمتي، لل entourage نتاعي fully charged الحمد لله، وما عنديش هكا l'irritation في ال mood نتاعي، فهمت؟ خاطر I get irritated super fast. I think that's انا being انا I guess. So yeah، الحق عملت حاجة باهية je pense اللي tout simplement مشيت لكيبيك. I think it was a good idea. Yeah. Yeah. Boy, now you make me float, float. Boy, you really get me high. غادي تليفريك وشفتوها هذيك الدروج هيك، كنت غادي نمشي نتفرج. Sinon les chutes هما وراه هذوما الكل اللي malheureusement ما نجمش نمشي نوريه لكم تا، لكن هايكا هذيك هي هذيك ال pont اللي تهز للشيره الاخرى. من قلت لكم انا ولديت انا والمسيو جينا لهنا. En fait في الشيره الاخرى فما resto ياسر مزيان، ان شاء الله نرجعوا له في anniversaire نتاعنا ولا فاز. Mais en gros c'est ça، انا راني عادي على الاخر، I travel معناها سويع وسويع باش نشوف حاجة 5 minutes ونمشي على روحي. I think ال drive هي اللي معناها السواقة هي اللي تخليني اللي نحب، معناها ال partie اللي نحبها باش نخلط البلاصة هي ال trajet. I appreciate the journey معناها مش the destination. Voilà، هي باردة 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 زادة، وانا زي البرة ليش كون وندو. ايه. باردة. نبزع ال poubelle اللي عندي في الكرهبة. فهمنا ده انت الوقنا اكتر، وقنا اكتر، شوقنا. لا توا نحطو ثنية نمشيو ايكيا، بعد نشدو ثنيتنا. ماذا بيا نخلط بكري شوية هكاك نفرغ في اللي جيتي، نحضر روحي، خاطر شو نقول يا ربي. قلتلكم نفرغ في اللي جيتي ونحضر روحي، خاطر je pense que باش نمشي لل gender reveal باش plus ou moins باش نبدا معناها، فهمتوا؟ Donc je préfère quand même نخلط بكري للدار. نخلط الايكا 9:30، هما قالوا بين 9 و10، donc انا j'assume اللي ال ramassage محلول بين 9 و10 هكاكا. نخلط نهزو ان شاء الله يبدا محلول وكهو، باش vraiment 10 نبداو في الثنية معناها ماشيين. لازمني نصب essence خاطر ما نحبش من بعد حتى تفرغ باش نصبها، هي تقريبا النص. Donc voilà. Boy, now you make me float, float. Boy, you really get me high. Ooh, I feel like I'm on dope, dope. 'Cause you set me on a regular. Boy, need to tie this rope. Before you drift any deeper. Baby, now hold me close, close. Hello، اسمع فماش ريحتي. روحت حسيلو بالقدرة، روحت من je pense شفتو في les vidéos اللي خديتهم لكم، une tempête incroyable في الثنية ماهيش normale. روحت طول رقدت اختكم طول، يمكن ضربتها ساعة ونص نوم. لبست حوايجي كيما شفتوا في انستغرام، عجبكم ال outfit، thank you very much، كله من زارا. وهزت روحي وخرجت كيما شفتوا باش يكون عندنا بنوته، شفتوا في الانستغرام اماني صاحبتنا حبلة. Donc ان شاء الله we are waiting for a girl، ان شاء الله ربي يوصلها بالسلم يا ربي، وربي يجيبها لنا في صحة وخير وعافيه، الصحة الجيدة والخلق التامة، وان شاء الله هي ربي يخلص وحالها على خير يا ربي. ادعوا معايا. حسيلو هي مازالت في ال premier trimestre نتاعها، مازالت كي خرجت معناها من ال trimestre الاولانية. اما احنا en fait في كندا نجمو نعرفوا le sexe du bébé à la septième semaine، معناها الاسبوع السابع. احنا de toute façon انت تعرف انت حبلة ولا quatrième semaine، après 3 semaines septième semaine تنجم تعرف روحك، معناها تمشي تعمل ال test، يقعد entre 7 et 10 jours ويبعثوا لك ال résultat نتاعك، وبالكروموزوم، معناها بال chromosome c'est ça، مش بالرؤية ولا بال l'écho، non بال chromosome تعرف est-ce que عندك بنيه ولا وليد. Donc امونه عندها بنيه، هي حبت على بنيه باش تموت، باش كان ما جاتش بنيه راه درا شنو صار فيها. واسامة يحب على وليد، حاسيلو هو اسامة مقتنع انه باش يجيه وليد، لو ما نحكي لكمش اي مستحيل، خاطر en fait في عائلتهم معناها عندهم كان الاولاد، عموم وخواته، هو عنده 3 وخوات ولاد معناها. Donc مقتنع بالفكرة وقال لكم ليه، اسمع هو حابب على وليد معناها زاد اسامة قال لكم ليه ما فماش، فما كان وليد و impossible وكلكم غالطين وانا صحيح. حاسيلو يا اخي في الاخر طلعت بنيه الاقدار شاءت طلعت بنيه. انا جيت بنيه من الاول، حاسه لي اميني عندها بنيه، اما انا au fond انا راني نحب الاولاد ما نحبش البنات، مش ما نحبش، استغفر الله يا ربي، واحد ما يتعرضش على قدر ربي وعلى ربي شنو يحب. كيما قلت لكم مهم الصحة الجيدة والخليقه التامة، اما راهو انا معناها عندي une préférence على اولاد. واللي نقولها تقول لي bizarre en fait la relation maman fils m'impressionne beaucoup، معناها نحسها fusionnelle، نحسها ياسر محليها. تدخل عباد ياخذوا لها من بعد كي يكبر البنية ولا تمشي على رواحه، معناها ربي معاه مش باش يقعد لي ليا انا، فهمت شنو؟ اما كي نتفرج في تيك توك وكي نشوف امي وخويا وكي نشوف généralement la relation maman fils نحسها ياسر محليها. واحدة صاحبتي قالت لي ما تخافش نهار اخر معناها تجيب وليد، وفي الاخر معناها ياخو مراة يمشي معناها مع مرته، يمشي مع مرته، هي تمشي مع رجلها وهو يمشي مع مرته، معناها باش نشدو. انا نعرف روحي je serai معناها une belle maman très cool، فهمتوا؟ حق ديما انا مع ريان خويا توا مع بنات صحابه معناها كي صحب وكل شيء، انا ديما مع الطفلة، عمري ما نعطي حق الريان خويا، à moins que الطفلة تبدا معناها على الحيط، فهمتوا؟ عيني عينك معناها الشيء فت مع الحق، اما ديما نعطي طفله اكثر الحق اكثر للطفله، فهمتوا؟ voilà، en tout cas long story short، احنا حيجينا بنت، احنا جاي لنا بنت، ان شاء الله ربي يذوق كل محتاج، وربي يعطيك اللي قاعدة تستنى، ان شاء الله ربي ينفخ في صورتك ويعطيك bébé على محليه هكا، بنيه ولا طفل، واللي قاعدة تحاول كيف كيف ربي يعطيها، واللي يحب لها ربي يخلص وحالها، واللي maman ربي يفضلك لصغيراتك، واللي تحب تزيد ربي يعطيها، للناس الكل حاسين، ان شاء الله ربي يعطي للناس الكل. Voilà, donc اختكم انا sinon اليوم c'était une journée très très dure بالحق. j'ai passé 6 سوايع في الكرهبة وانا نسوق بين كيبيك لمونريال، وبين مقبيلي خرجت ما 2:07 من الدار، خلطت بحذا اميل كان 4:45 وانا من بناية البنات نهز، وتوا خرجت بحذا اماني 8 وحاجه، دخلت للدار كان 9:30، باش تفهموا معناها اختكم KO تعبه تعبه تعبه. تعدي لي week-end très agité، لكن الحمد لله c'est un très très beau week-end. ما ضربني حد على يدي وقال لي امشي للكيبيك، ضربت يدي وحدي ومشيت للكيبيك وحدي. حتسيلو توحشت رويجلي ما قعدتش معاه، الله غالب. bon انا خلطنا وكله يقعد حديث. bonjour bonjour bonjour، يا سيدي جيتكم من بيتي. جيت في بالي باش نعمل معاكم unboxing تاع حاجة مزيانه ياسر جاتني للدار، يا اخي عملت ال unboxing وحدي وما صور، نسيت ما صورتوش. فيت حطيت الكاميرا في بالي قاعدة تصور، يا اخي طلعت مش قاعدة تصور، so it's fine، it's okay. باش نوريكم une idée نتاع cadeau Saint-Valentin. هو في ال vlog هذايا خليني نخبيها هكا باش نعمل لكم au moins unboxing مزيان هكا قدامكم. باش نعمل لكم des idées نتاع des cadeaux Saint-Valentin، on va les partager ensemble، on va partager ça ensemble. لكن entre temps جاني ce magnifique cadeau من عند Rose Forever، Rose Forever هذيك بال anglais. This is a company based in New York. C'est très chic، très beau. و les box they come in different kind of boxes، معناها تنجموا تلقاو ال velvet، تنجموا تلقاو square، تنجموا تلقاو ال heart shape، معناها it's very very beautiful. وكي تحلوا هكا نوريكم، tada، regardez-moi ça، so cute، so so cute. This is bien sûr this is all natural roses، معمول مستعملين فيهم essential oils باش يقعدوا عام، they last one year، معناها يقعدوا عام كامل intact هكا ما يتمسوش. شو ما بنهم، j'adore. En tout cas l'odeur est juste magnifique، l'odeur des roses معناها tout simplement. مش مستعملين فيهم حتى نوع من انواع ال chemicals، معناها اللي مستعملينهم باش تقعد معناها ال rose toute une année هو essential oils. هذوما les fleurs من الاكوادور I think، let me double check. ما نحبش، I don't wanna نحبش نقول n'importe quoi en fait. Ouais, c'est ça. So it's from Ecuador. They are known معناها for their best quality when it comes to roses. و yeah, it has this luxury feel. It's quite unique الحق، ياسر مزيانة. So كما قلت لكم Rose Forever، it's from New York. It was born in 2019، 2019 بداو. Well, they only use natural oil to preserve the roses معناها. Voilà، donc موجودين راهو، they deliver worldwide. عاملين 60% توا هما على ال site نتاعهم الكل، نحطوه لكم في ال description down below. عاملين 60% على ال site نتاعهم الكل، و كنت تستعملوا، نحط لكم هنا ريحانات 25 هكاكا، oui، ريحانات 25، تنجموا تنحيو 25 دولار معناها de plus على 60%. Voilà، نحط لكم شوية up close. This is it up close يا جماعة، so cute. ال box it's very luxurious box and very very cute. وفعندهم برشا برشا sizes، معناها تنجم أصغر تنجم أكبر. But this is really cute. أنا I'm gonna keep it غادي، كي ندخل البيت طول نشوفها. I'm gonna show you. كما قلت لكم، كان تحبوا تجربوهم و they ship worldwide، معناها peu importe نتوما وين، tant que عندكم carte crédit تنجم تشريها لكم، يبعثوها لكم معناها. Donc voilà، ان شاء الله تكون عجبتكم ال partie هذيا، وبها هي ندخلوا في les idées نتاع Saint-Valentin. كل عام نفس الحاجة تعاود تعاود، ريري يعطينا des idées، ريري يعطينا des idées. انا j'ai mes petites idées، الحق ما نكذبش عليكم، وقلت why not كيف كيف je partage معاكم شنيا العباد قالوا لي. So I'm gonna go to my phone ونشوف شنيا قالوا العباد. كانت اهم حاجة عندي انا مش نعملوا juste شنو نهديو ال our other half، I hate it in other half، اما معناها لحبيبنا ولا لحبيبتنا ولا لمرتنا ولا لخطيبنا ولا لصاحبتنا. حبيت vraiment au-delà de tout ça، معناها certes la Saint-Valentin ولا اللي هو c'est un moment هكا pour célébrer entre les في ال couple معناها، وراهو pas que معناها، فهمتوا شو. I'm not gonna be cheesy وانا نقول لكم no، I don't believe in it، it's commercial. yes، it's commercial، it's a commercial معناها عيد كما نقولوا احنا، هو عيد تجاري، فهمتوا. اما برجولية بعد الكوفيد حسيت اللي اعطيني اي عيد هي تعطيني اي فرحه معناها، فهمت. Saint-Valentin بالنسبة لي انا مش هيك يجيب لي sac، هيك يجيب لي un object معناها، على قد ما هو vraiment passer du temps ensemble ولا passer du temps مع العبد اللي انا نحبه. هذا نحكي انا في tout ce qui est dans un couple معناها. هو يا حبذا اذا كان جاب حاجة يعطيه الصحة ويكثر خيره، مانيش باش نقولوا ليه معناها، اما pour regarder au-delà. Donc بالنسبة للجماعة اللي معرسين ولا مخطوبين ولا ils peuvent se permettre، انا personnellement مع راجلي قلنا باش نمشيو نعملوا chalet. Donc mon cadeau انا لراجلي حاجتين en fait، خذيت لنا plutôt، عملت حاجتين. خذيت حاجة لينا احنا زوز، لحبنا comme quoi ولعائلتنا وال to nurture معناها to nurture us as a couple، وحاجه اللي هو يحبها، اللي هي تنجم تكون حاجة symbolique، pas forcément حاجة ياسر غالية راه، خاطر الشاليه كان لي ياسر غالي. Donc finalement انا j'ai décidé باش ناخذ شاليه لينا زوز، باش ما نجمو، bon، vu que le 14 معناها février pile poil معناها باش يتيح في وسط الجمعه، le week-end d'avant on s'est dit باش نمشيو هكا نبعدو شويه، 1h30، باش نهزو معانا nounou زاده كيف كيف، وباش نمشيو للشاليه نعديو فيه وقت مع بعضنا، we can connect، we can talk، we can have fun، we can play puzzles، فهمت، هكا vraiment وقت ليا انا وياه مع بعضنا من غير ما فما عوامل خارجية تنجم تقول ريحان تهز كرهبة وتخرج تمشي معناها، فهمت. Voilà، donc and to disconnect معناها، مش بالضرورة disconnect social media معناها، مش هذيك مشكلتنا احنا، اما معناها vraiment disconnect from the outside world ونقعدوا نعطيو وقت لبعضنا، وقت لينا احنا الزوز. هذايا ال experience. حاجات اخرين كيما هذه نجمو نعملوهم في ال couple، تمشيو l'hôtel، تمشيو vraiment جمعة عشية تقعدوا سبت وأحد تروحوا، تمشيو تعملوا سبا مع بعضكم، massage، pas forcément نهار كي مثلا تقول انت عندي صغار، تهز صغارك نهارتها مثلا لدار امك ولا لدار حماتك ولا يقراو في ال garderie، وتاخذوا صبحيه off من الخدمة carrément معناها، خذوه off هكا صبحيه من الخدمة وامشيو اعملوا un massage de couple معناها، ومن بعدها اعملوا brunch، فهمتوا كيفاش، فهمتوا شنو نقصد. مش بالضرورة تكون ما ولا tout simplement ما تمشيوش، ما تقولي ريحان احنا money is tight معناها ما عندناش فلوس باش نمشيو نعملوا هكا سبا وهكا المساج، مشيو اعملوا brunch، مشيو اعملوا قهوه، مشيو خذوا ساعة ولا ساعتين من ال chaos نتاع نهاركم و connectيو فيه واحكيو فيه وخذوا كلمة واعطيو كلمه، خاطر sometimes what we miss most معناها هو الوقت اللي نعديوه مع our lover معناها، فهمتوا، الوقت اللي نعديوه مع رجالنا ومع ونتمنى اذا كان we can put everything aside. نجموا تكونوا متعاركين انتم النهار هذيك، نتمنى اذا كان تكون فينا القوة ان we put everything aside ونمشيو نعملوا حاجة مع بعضنا ولبعضنا، فهمتوا. So this is some ideas. نجموا تمشيو تعملوا road trip معناها، فما شكون يحب ال camping، لحظة برك، فهمت، فما شكون ال couples اللي يحبوا ال camping. حاجات اخرين نعطيكم experiences تنجموا تعملوهم في ال couple، اذا كان تنجموا تمشيو تعملوا، مش ما نحكيش في تونس بركة، نحكي على تونس وخارج تونس. Donc. Pick and choose. تنجموا تمشيو تعملوا séance نتاع patinage، تنجموا تمشيو تعملوا séance de ski. في تونس عندنا ال patinage، séance de ski، فما séance de bowling، معناتها تمشيو تعملوا بولينغ مع بعضكم، تمشيو and shoot some balls، فهمتوا شنو؟ So there is a lot of things. تنجموا تمشيو تعملوا سيراميك، حاجات هكا. فما ال kitchen classes كيف كيف، معناها cooking classes تمشيو تعملوهم، peinture، تمشيو تتفرجوا في مسرحيه، تمشيو تتفرجوا في سينما، تمشيو تتفرجوا في فيلم، حاجات اللي ما تنجموش، اللي ما تلقاو لهمش الوقت on a daily basis، توا تنجموا تلقاو لهم الوقت. نعاود، je récapitule: عندكم السبا، عندكم المساج، عندكم l'hôtel for a long weekend. تنجموش ال long weekend، تنجموا تمشيو شنو تعملوا؟ تعملوا patinage، تعملوا ski، تعملوا بولينغ، تفرجوا على فيلم، تمشيو تعملوا هكا شو اسمه هذاك اللي بالطين ولا كيفاه بالسيراميك، تمشيو تعملوا peinture، تمشيو تعملوا séance نتاع danse، bachata، salsa، حاجة هكاكا، معناها تمشيو تجربوا حاجة مع بعضكم. Donc vraiment des expériences pareilles. شفتوا اللي حكيتوا الكل تعملوه مع حبيبكم، تنجموا كلوا تعملوه مع امكم، مع اخوكم، مع ابوكم، مع صاحبتكم، ولا تعملوه حتى وحدكم. مش بالضرورة تعملوه كان، فهمت؟ يقول القايل I'm single، single، الكل تعملوا لروحك. فما بارح نحكي انا واسامة ونحكيو على البنات وكل شيء. انا مع فكرة انك اعطي لروحك كل شيء باش حتى راجل qui va n'essaie de t'impressionner، c'est بفلوسه، c'est بالوقت اللي باش يعطيهولك، c'est باللي هو. دلل روحك، ديما نقولها ونعاود نقولها، دلل روحك. اكل توا نحكيو matériel، اكل بارفان اللي تحب تاخذها وانت مبجله امه لا اله الا الله، خذها توا لروحك، دلل بها روحك، اعطيها لروحك. اكل السرويل، اكل مريول، اكل scarf، اكل sac، مهما كان بسيط ومهما كان غالي وانت عندك الفلوس، امشي اعملو، امشي اعملو. تستاهل كل خير، تستاهل مخك يقف قداش تستاهل خير انت، مخك يقف تستاهل هديه، مخك يقف قداش تستاهل وقت، مخك يقف قداش تستاهل الورد. الورد يا ربي، نسينا الورد قداش عنده قيمة مهمه. الورد، اشري بروحك bouquet de fleurs وروح بيه وعمل عليه جو. ما عنديش باش نشري، ما عنديش فلوس باش نعمل هذاك الكل، ريري 20,000، نشري deux fleurs نحطهم في vase، نعمل رقيه ونتفرج في تلفزتي. اعطي لروحك الوقت. مش بالضرورة تعطيو لروحكم فلوس، اعطيو لروحكم وقت. الوقت راهو من اغلى ما فما في الدنيا هذه، من اغلى ما فما في الدنيا هذه. هذوما انا ال tips and bits and bytes نتاعي. فما زاده d'autres idées تنجموا تعملوهم، كيما تعملوا هكا، تعملوا box معناها والا basket، سواء انت تعملها لصاحبتك، معناها انت كصاحبه، من صاحبه لصاحبتها، ولا من ام من بنيه لبنتها، ولا انت كان امي تتفرج فيا، اهديو لصغاركم زاده باش ما يجي حتى حد ي impressionner هم في الدنيا هذيا، خاطر كل شيء لقاوه من عندكم ولقاوه عندكم. Donc تنجموا تعملوا basket. كيش معناها؟ تنجموا مثلا، نعطيكم des idées من عند les partenaires نتاعي، تعملوا basket شنو فيه؟ به فيه شمع من عند كوكونيك، تاخذوا تمشيو تاخذوا شمع، تمشي تاخذ bubble bath كيف كيف من عند كوكونيك، موجود عندها كل شيء. نعملوا شمع و bubble bath، ناخذ deux هكا gel douche من عند Herbaeus، coton soyeux، هذيك ال soyeux ياسر يقتل، ياسر ريحته fleur de coton، ياسر بنينه ريحته، تفكرني كلها رومانسيه. ناخذ un gel douche و un lait de corps، ناخذهم ونحطهم مع بعضهم. نمشي لجايا ناخو شوية اكسسوارات هكا مزيانين، كان لامك مثلا ناخو اكسسوارات مزيانين نحطهم لهم، نعطيهم لهم، ولا حتى لصاحبتك، انا نحكي من صاحبه لصاحبتها، معناها vraiment des choses à petit prix، تنجم ب50، كان عندك فلوس ب100 دينار تعمل basket ياسر ياسر مزيانه، فهمتوا؟ نعطيهم هكا الحاجات هذوكم الزوز. كان نحبوا هكا we splurge a little bit more، نمشيو ناخذوا لها هكا السيغوم اللي تحب عليه نتاع ال vitamine C، وناخذ لها يا ماسك لشعرها يا ناخذ لها شامبوان باش تجربوا، فهمتوا شنو؟ Donc تنجموا تعملوا حاجات ياسر محليهم بالطريقة هذيا. نعرف اللي تشوفوها زاده كيف كيف دي لونغ مثلا ولات عامله كل ما من اي para، normalement كي تشري اي ديلونج من اي بلاصة يجيك معاها trousse. تو كان وصلني قبل ما يوفى ال vlog هذا نوريه لكم ال trousse كيف كيف، elle est très mignonne trousse. Donc عندكم beaucoup beaucoup de هذوما الكل عندكم عليهم، راني نحكي ب les codes promo معناها نتاعي، تنجموا تستعملوهم. خممت في فازت كيما فما فازت اخرين اللي انا pas forcément نعرفهم في تونس، معناها ما نعرفش شكون يبيع الشمعة ولا شكون يبيع فازت هكاكا. Donc. نعطي فيكم الحاجات اللي انا نعرفها من تونس، وغدوه تمشيو تشريوهم، فهمتوا شنو نقصد؟ donc y a beaucoup beaucoup de وال basket هذيك تنجم تعملها لروحك وتشيخ عليها وتحطها لروحك قدام باب الدار وتحل تقول يا جابوا لي cadeau، فهمت شنو؟ soyez créatifs واعملوا اللي تحبوا عليه وما تستناوش العباد باش تهدي لكم زايده، فهمتوا شنو؟ خبيو لرواحكم، خبيو طرف فلوس على الشيره ودللوا بهم رواحكم. وكان Saint-Valentin حاجة راهو حاجة كان Saint-Valentin يلزم يكون حاجه، يلزم يكون يفكرك قداش يلزمك تحب روحك، تقدرها، تدللها، ترد بالك عليها، تحطها في عينيك، خاطر بالحق it's very very hard معناها في وقتنا هذا باش نلقاو وقت لرواحنا، voilà. انا حاجة اخرى هديتها للمسيو اللي هو يحب عليها ونجم نعطيها ك idée للبنات. انا شريت له PS5 مش النوال هذا، النوال اللي قبله، donc عنده jeu يحب عليها على الاخر، باش نمشي كيف كيف نشريها له باش هكاكا يحب عليها. donc قال لي عليها كف، فينا اصحاب على الاخر هما يجي ما يتفرجوا يلعبوا مع بعضهم اللعاب هذوكم، قال لي عليها كف، قلت خليني نمشي كيف كيف نشريها له يلعب بها، voilà. معناها question de نعطيه حاجة هو يحب عليها، فهمتوا؟ Qui n'est pas très cher, je pense 80 dollars. Bon, n'est pas très cher 80 dollars، ماهوش c'est pas du n'importe quoi، mais ديما حاجة symbolique par rapport à beaucoup d'autres choses. Voilà يا جماعه، donc c'est ça. ان شاء الله تكون عطيتكم هكا quelques idées تنجموا تعاونوا بهم رواحكم في Saint-Valentin وتشوفوا بهم شنو تحبوا وما تحبوش، كيما ينجموا يكونوا حاجات qui gonna معناها باش déclencher حاجات فيكم، حاجات تفكروا امكم مش تحبوا ولا ابوكم مش يحب. ما تنسيوش العباد اللي دايرين بكم والعزاز عليكم، ما فماش كان رجالكم وخطاباتكم وأحب معناها حبيبك، تفكروا فما امك، فما اختك، فما ابوك، فما اخوك، فما صاحبتك اللي تكون متعدية بوقت خايب. معناها توا انا العادة نعطي كادوات لصحابي، حق سني شوف ما باش يعطوني كادوات والا لي، هذا مش مشكل. En tout cas, bref, je plaisante. معناها انا نحكي مع امال البارح، قلت لها حتى عيد ميلادي تصورش يتفرجوا معناها اللي يوصلوا لهنا، mais bon خلينا نحكي لكم انتوما. قلت لهم حتى عيد ميلادي je pense سنين حب ماذا بيا معناها نعملوا sans cadeau. قاعدة نخمم معناها الحق نتاع ربي ما نحبش يولي burden معناها عليهم صحابي، surtout معناها هكا نسمع في quelques commentaires نتاع رايحة في بالهم يمشي في مخهم معناها اللي انا نحب كان الحاجات الغاليه، نحب كان السيكان الغاليين خاطر نشريهم لروحي، alors que pas du tout ça معناها. Donc I'm thinking about making my 30th birthday gifts free. ال gift الوحيدة اللي أنا I'm grateful ليها و reconnaissante اللي هما موجودين في حياتي، and that's for me it's more than enough. So كل يوم مش تزيد تكبر الفكرة في مخي، ما نكذبش عليكم معناها. I know باش نقولها لهم باش يكونوا مصدومين، ما we will see. حسيت بوسة كبيرة. الكرهبة هذه مانيش خارجين في ال vlog هذا، والله الله غالب. تعديت عندي قاعدة اليوم الصباح، خرجت عملتها. En fait خديت شوية off، bon خديت off من les meetings اليوم في الخدمة. حسيت روحي عندي migraine وكل شيء. Allô, bonjour. C'est gentil. Oui, s'il te plaît. Gentil, bonne journée. قلت لكم قمت اليوم راسي يوجع فيا، migraine، a little bit under the weather. اي عيني عيني بالشمس. A little bit under the weather اختكم. So قمت كيما قلت لكم عندي قضية مشيت لها vers 10 je pense، توا الحداش غير أربعة، باش ندير كنت 9:30، 9:45 حاجة هكا. قضيت قضيتي، تعديت ل Sephora، بعد نعمل لكم mini haul كي نخرج من الدار. ل Sephora و مشيت خديت لاتي وخديت café suçant، gâteau plutôt، cupcake نتاع Starbucks anniversaire، خاطر why not. ما عنديش الحق راهو في برشا حلو بالطريقة هذه اللي قاعدة ناكل فيها. Let's blame it on hormones. This is so good. ما بيتا شوية. Très obéissance. توا نروح، عندي شوية خدمة هكا باش نخدمها معناها هكا نحطكم هكا. نخدمها à tête reposée، ما عنديش meeting ات، عندي meeting العشية باش نحضر له لا محالة obligé و كهو بالحق كهو. انا دخلت للدار توا، جاني colis من امازون، je pense نعرف شنو au panier j'ai dit معاقبة هذيك. انا نوريكم واش شريت من سيفورا قبل ما نبدا، خاطر اذا كان ندخل في الدوامة نتاع اللمين، خاطر اذا كان قلت لكم ندخل مش بيني انا، اذا كان ندخل في الدوامة نتاع اللمين ما عادش نخرج منها والله. Bon sorry على المنظر، bon مانيش sorry الحق تاع ربي، it happens. نمشي نجبد شعري نهار الخميس donc I'm good. Let's do this. Alors اول حاجة شريتها واللي ما نعرفش بهي والا لا هي ال hair spray هذايا. En fait نحب كي نولي نجبد قصتي في الدار، كي نولي من ناحية نجم اي سبراي باش تركح ما تتحركش. Donc شريت هذه. What else شريت؟ تعرفوه ال lip oil نتاع كلارنس، كلكم تحبوه وديما تقولوا لي شنو هو ال référence، شنو ال référence. لقيت lip oil اخر هاوس لابس، هاي هاوس لابس هذيا خذيتها، it's a lip oil، عجبني على الاخر ال couleur نتاعو، جربها معاكم. شفتوا هاوس لابس؟ Voilà. فمي مقشر donc حابة على حاجات هكا it gives it a bit of hydration. Okay we love it, I love it. ياسر محلي هذا. So هذايا ال référence نتاعو primary، okay، huile hybride pour lèvres PhD hybrid lip oil. We love a good lip oil بالحق. Donc ما نعرفش is it good or not، اما to be discovered. خديت برشا حاجات لللبس حاسيلو. خديت deux كيف كيف lip glowy balm لانيج، a little bit expensive، حتى هذا it's expensive راهو ماهوش رخيص، اما هذوما شفتهم في تيك توك كيف كيف قلت خليني نجربهم. وانا I love lip balm، نموت على حاجة اسمها lip balm، عادي نحطهم ليل وصباح وقايله. باهي يلزمني juste توا نلقى باش نحي توا باش نجربو هذايا لانيج pamplemousse. I love it، ياسر مبنها، on dirait ناكلو في ال pamplemousse. Love this. كيما قلت لكم it's a very expensive، I think هذه يا 22 entre 20 و 30 سيت. وخذيت كيف كيف flavor اخر اللي هو gummy bear، نجربه لكم. هما يعطيو juste une certaine hydratation معناها للفم، شفتو incroyable. جربوا هذا تا. Okay it's more creamy، شفتو less pinky، يخرج هاك. We love. Okay و شخريت اخر هذايا كيف كيف ريتها في التيك توك، ما حبيتش ناخذ حاجة الكبيرة، خذيت واحدة صغيرة. انا déjà عندي شو اسمها نتاع لوكسيتان نحب نجربها، اما هذايا ياسر يحكيو عليها محليها. قلت برا I was in a bad mood، ما حبيتش نمشي نشري حوايج، شريت something recomforting بطريقة اخرى، ربي يتوب علينا. So this is fast absorbing body cream, helps visibility tighten the appearance of the skin. Crème pour le corps à absorption rapide qui aide à raffermir visiblement la peau. Ok. الريحة so good. Oh j'adore الريحة، ريحتها ياسر محلية. اسمها بامبام بامبام كريم، Brazilian بامبام cream. Voilà هذا شريت. توا en route جايتني commande كبيرة من تونس، donc نشوفوها مع بعضنا شنو فيها كيف كيف، ومن بعد نكملوا ال vlog هذا. Anyways، see you later alligator. قلت قبل ما نمشي ونقول لكم au revoir خليني نوريكم l'avant. So هذايا l'avant تاع les tiroirs. باش نبدا بال tiroir، normalement تهز لي أربعة، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة normalement معناها. Donc حبيت نوريكم l'avant، بعد نوريكم l'après كي نكملها. À toute. Hello، اسمعوا، ملي خليتوني كملت رجلت اللاب، باش نوريها لكم. خلينا نوريكم الساعة. هيا كملت، حضرت، محلاها هكا، نظمتهم بالباهي. قاعدة نخمم باش نقلبهم هذوكم، عرفتوا؟ حطيت لهنا ال loungewear متاعي، ولهنا هذوما اللي ما نلبسهمش الجمع، هذيك ما لقيتو نحطو. شكا شعري، في بالي باش ندوش، اما wash hair day مازال عليه برشا. نهار السبت اخر مرة دوشت، اما برشا باش نستنى نخليه شويه. On s'en fout، مانيش ماشية نخدم معناها، donc خليه مزايدش عندي فيه شعري. نعرف اللي I feel better وقت اللي شعري يبدا ممشوط ومريقل وامور واضحه، اما قلت نجي نوريكم شنو جاني من تونس. مشيت ال Winners، شريت بيجاما، شريت شليكه متاع دار اخرى باش نطيش اللي عندي في سقاية، شريت wine glasses باش نشرب فيهم الماء متاعي in a very very fancy way. شو ما بنهم بربي كبار. شريت هذيا باش نعمل بها قصتي، نجرب بها peut-être نوريش نجم زعما تكون صغيرة، donc خديتها صغيرة. وخديت ال bamboo brush هذه، I heard اللي هما باهين معناها للشعر وما، اما حاجة اللي عندي انا كل باهين الحق. Good. وخديت هذوما snacks، healthy snacks kind of. وهيتو نشوفو توا شناهي خديت من تونس. Bon، شناهي جاني plutôt من تونس. نبداو بهذا الاولاني. شو مشي ساعة على ساعة راي مريم، سامحوني بهيمة، مخكم يقف، حاشيها صاحبتي، نعرف ما صاحبتي مش باش تحبوها اكثر مني. Normalement راهي متمسكجتهم، فهمتش بها ما سكجتهمش. حسيلو donc باش نبداو. خذيت هذايا اللي تكسر مشي الكل، ناري على صاحبتي مسكينه، الايميل خذيتهولها. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. هذايا nettoyant، gel nettoyant تاع Natura، هذايا نتاعي انا. هاو هذا جاها intact. لا غالب راي مريم ساعة على ساعة. كي تجيو باش تعملوا le soin lissant تاع لانا peu importe شنو، راهم يبعثوا لكم معاه le shampoing poudre اللي تعملوه قبل ما تابليكيو le soin، تخليهمش يعقبوها عليكم. باهي مش جماعة لانا نحكي جماعة تمشيو تعملوا عندهم وتشريو من عندهم le produit. لانا يبعث لكم le produit هذا معاه هذاك coconut، معاه voilà le produit، معاه ال shampoing lissant، ومعاه le masque لانا اللي يتعمل le lendemain. هكا يبعثوهم لكم. هذه هي، ردوا بالكم. جبت لهم ال jeu البنات، هريسه هريسه، ما عرفتش كيفاش نلعبها، donc باش تعملوا باش نلعبوها مع بعضنا. Le collagène، انا توا مازالي في ال traitement نتاعي شهر ونص، بديت عندي قلت لكم تاعنا 3 mois de traitement، donc مازالولي شهر ونص، هذايا الشهر الاخراني. واليوم اخر كعبه في الباكو، معناها في الباكو عملت ثلاثة وفي هذوما ثلاثة الثاني مازالوا فيهم زوز، هذوما الاخراني، ومن بعد نعمل pause شهر شهرين وبعد نعاود نرجع. الحاجة اللي باش نزيد ناخذ منها هي الفيتامين هذا D3. علاش ناخذوه ال vitamine D؟ De un، في الصيف، في الشتاء ما فماش شمس، طقس بارد، ال mood يطيح، اللي تحبوا نتوما الكل، l'énergie تطيح وكل شيء، et surtout الشمس، خاطر vitamine D هو تبع الشمس. Donc ولي انا نعمل une cure de vitamine D، هذايا علاش باش نستعمل ال vitamine D. Entre-temps بعثولي هذايا ناخذ فيه ال vitamine C نتاعي، وفالي déjà، شوف فيه ولا هذا، وبعثولي معاه le zinc نتاعو من نفس la même gamme. Magnifique بالحق، l'énergie اللي راها فيا، elle est juste incroyable. Donc هذوما الزوز. Donc باش نكملوا الكولاجين، باش نحي ال multivitamine، باش نجم ناخذ D وال zinc وال C، bien sûr Natura. Ok. شو Natura بعثت لي يا جماعه؟ C'est leur nouveau produit, le eye patch, non, le eye patch de Natura. باش نحل واحد معاكم ونشوفو مع بعضنا. حل هذا اللي طاح عليه الفيديو الاولاني، باش نجربو انا اول واحده. Alors, 100% natural patch based from northern algae. نقرا عليه لما حالة. انا راني قريت عليه وبعثت لي les fiches نتاعو، عملت لي training وكل شيء. Caffeine helps to tighten fine lines and reduce or eliminate puffy skin. في ال vitamine E مثلا هذا. Ok, j'ai hâte en tout cas. خليه المرة الجاية، خليني نعمل له l'unboxing نتاعو الصحيح والدنيا وكل شيء. عندنا جايا، شوفوا جايا، خليها في ال vlog الجاي نوريها لكم هي وال eye patch. و last but not least، وباش تعرفوا the power of manifesting، الكلكم تعرفوا قديش نحب Daylong وقديش عندي نستعمل من 2020، معناها لا partenaire ولا هم يحزنون. يا اخي they noticed my love to Daylong, they did. Oh, they are my official new partner يا جماعة، اللي هما Daylong بعثولي "You have only one skin." Yes, I do. حلوها هي ماما، مش نعمل لكم l'unboxing انا في الانستغرام. نسيش نعملو هوني، نوريه لكم انتم زدها. Tada! بعثولي toute la gamme نتاع Daylong. هذيا des crèmes ما بعثوهم لي باش نجربهم. Daylong نموت عليك، I j'adore en fait. Take care with Daylong. Thank you, will do. هذيا n'importe qui معناها يعدي commande في Daylong، peu importe منين وين وكيفاش، vous allez recevoir هذا في Saint-Valentin. هذايا Daylong ال verte، c'est هذيا pour la peau grasse يا جماعه، هذيا pour la peau sensible mixte à grasse، وهذيا lotion apaisante. هذيا وقتاش تتعمل يا جماعه؟ الجماعة اللي after sun وزاد after laser، هو ولا هذه ال after laser. En tout cas فما شكون نجمو نستعملوهم الزوز، ال after laser هذايا lotion apaisante نستعملوها ال after laser، وحتى ال crème gel هذايا légère نستعملوها كيف كيف ال after laser. Sinon نتاع كل يوم، انا هذا ال gamme نتاعي ما نبدلهاش برجوليه. حاولت راني بالحق، معناها جيتش نبدل ومن بعد no freaking way. Alors عنا علاش مكتوبين بالواحد ما نفهمش انا. Les solaires، هذه l'écran تاعنا. Donc voilà يا جماعه، thank you. Donc c'est ça, on parlait de the power of manifesting يا جماعه. I'm glad to call them partners توا، وانتم تعرفوا حبي واعتدالي لل Daylong. هانا مع بعضنا توا يا جماعه، نعديو الصيف مع Daylong. نرجع لكم يا جماعة. قلت لكم في الانستغرام اللي انا باش نعمل reset for end of the month، effectivement عملتو. الجول متاعي كان قبل ما يوفى الشهر اني نعمل هكا decluttering. البيت البانو. So هذيك عملتها، ما نجمتش كيما قلت لكم ندوش شعري باش خليته vraiment يقعد اكثر شوية من 5 ايام، خاطر ما عنديش برشا ملي دوشته. و كهو ونرقد. تواليت جوها احلى جو. هذيك انا we decluttered، عامله هذوما ال iPad جدد نتاع Natura Siberica، اول تجربه نجرب فيهم. و bien sûr الحاجات، oups، الحاجات هذوما بالدوام رانا نرجعو نعرفوهم ولا لا، معناها ça marche ou pas. دار نظيفة. تو باش نقعد، عندي فيلم نحب نكملو ونحب. تو 9 ودرج، نخرج نوازيت تاع pipi وشد فرشي. انا برجولية خاطرني KO من الحق، KO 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 زيدا حاسيلو. ان شاء الله ما يكونش. خليني نقعد معكم شوي بركة باش نحط التليفون. ان شاء الله ما يكونش طولت عليكم في ال vlog حاسيلو. اما en gros هذيك جمعتي كيفاش كانت جمعتي. Bon، قعدت معايا plus ou moins جمعه كاملة ليليها من السبت. تكا كيفاش حسيلو تعدى الايامات اللي عشتهم معايا، نهار الفوق ونهار لوطا، كي الناس خير من الناس واقل من الناس، الحمد لله يا ربي. وتوا باش نمشي نعمل dodo وغدوه نمنتجهولكم باش لكم. نحبكم برشا. Thank you for everything that you are doing for me. بوسه كبيرة و see you in the next.